أولاد سوريا منورين جميع الحاضرين، هذا نورك يا أولاد سوريا، حياك الله. شو عم تشرب أبو حسين؟ والله يا فولاذ عم بشرب نسكافيه بالحليب، في عنا مزرعة حليب وين قريب علينا، فخالتك صابرة قال روح جيب لنا كم كيلو، قمت ورطنا ب50 كيلو حليب. عملت جبن وعملت لبن وعملت قريشة، قلنا لها خلي لنا هيك شي 5 كيلو على جنب، وقشطة وجبن وحليب وقشطة ولبن. وتشكيلة. كل فهلا مشتقاته. هيك خطر على بالي والله في عندنا حليب، عملنا نسكافيه هيك بالحليب ونشف ريقي من التعليقات، وانا بس فوت بقصص سياسي واتذكر هالاسره الزباله هاي اللي دمرت سوريا وجوعت العالم واهانت الشعب، اللي ما في اكرم منه على فكره شعبنا، ما في اكرم منه، ما في احلى منه. بيكون الواحد ما معه بجيبته يمكن 100 ليره، بيقول لك عاوز شيء، يكون ما عنده بالبيت ربطة خبز، بيقول لك مشان الله حول نتغدى. بيجيك ولد بيقول لك الله يخلي لك اياه، بصير عزا بيقول لك الله يرحم امواتك ويعوض عليك، بصير فرح بيقول لك ان شاء الله الف مبروك. بصير يعني شعب اقسم بالله ما بيتوفر مثله بالدنيا. يجي ينهان وينزل على ايد ناس طالعه ريحتها معفنه. انا وقت بحكي نظام، هي طائفه النظام من كل الطوائف، كل شيء مع النظام واقفه، علوي سني مسيحي مسلم درزي من اي دين من الاديان من اي جنسيه من اي قوميه، اللي بعده واقف مع هذا النظام. هاي طائفه النظام عندي، ما عندي الطائفه طائفه بذاتها كدين، انا ما بيهمني ان شاء الله واحد بحب يعبد الحجر بيعبد الشجر بيعبد الشمس بيعبد القمر، ما عندي مشكله معه انا. انا عندي مشكله عرفان رب العالمين شو كاتب علي، وبفتخر بديني وما بحب حدا يتخطى. واحد يدير باله على دينه وعرضه، هذول يدير باله عليهم، وباقي ما بقى الناس يتركها كل واحد يعني. وما مو غلط انك انت وقت تلاقي يعني معقوله انا اشوف مسيحي جوعان، انا بزمان وصار في حادث انا اعطيه دم لواحد من الاخوه رفيق مسيحي، رحت دغري على المستشفى، قال مين بيتبرع؟ قلت له انا اول واحد، رحت برعت له بالدم، وبيتبرع بالدم للعلوي وبيتبرع بالدم للدرزي وبيتبرع بالدم لكله، انا ما هذا انسان، هذا انسان. اما يجي مع القتل ومع الظلم ومع مع الزباله ومع التعسف ومع قتل الناس بالمعتقلات ومع تدمير المدن، ويدافع لي عن واحد يقول لي فلان الاسد ضحك البلد، اللي عن ابوك لابو الاسد، جحش ابن الجحش. فيك شرف وفيك دم وفيك انسانيه، تكرم الاديان تبعك. قالوا ديني انت اللي بتعبده، مسلم سني انت مسلم؟ لا والله. والعلوي انت من اتباع الامام علي؟ لا حاشا. ولا درزي من الموحدين والناس الاشراف بني معروف من اسره طلعت من ناس اشراف اللي حرروا سوريا، سلطان باشا الاطرش؟ اكيد لا. كل واحد مؤيد للنظام، ما له اساس ولا له شرف ولا له دين ولا له اخلاق ولا عنده انسانيه. هيك انا بتعامل مع الناس. والا كل الشعب السوري الاكراد احب الناس الى قلبي عن جد، وهذول يعني الشيء اللي مثل ما وشت عمل. المسيحيين رافقتهم ولا اصدق من هيك ناس كانوا معي. العلويين ابسط ناس وافقر شعب موجود بسوريا، قسما بالله ما في ابسط منهم شعب اطيب من قلبهم. لذلك انجروا عدد كبير منهم، طبعا ما عدا الاحرار خلينا على جنب، وراح اولادهم وراحت بيوتهم وتدمروا واحترقت. لك يخرب بيته، لك يخرب بيته مش الاسد، يخرب بيته احترقت الساحل. احترقت الساحل، وصلت للقرداحه لعند قبر ابوه، كان عنده وقتها طيارات تزت براميل متفجرات على الناس تهدم المدن، ما عنده طياره تنزل على البحر بس تغرف مي تطفيها. مو ارض سوريه هاي؟ يا حرام. تخيل انا بدي اروح اكل شنقليش، بدي احط ارجيله واقعد بالقرداحه بالساحل بطرطوس بدرك اي بدركيش بحي الله بلد من البلد، بدي اروح انا انبسط سوري ماني سوري، وهدول اولاد بلدي. بس ما خلانا ولا عم يخليهم. رجع أعطي لحظات مميزة عني بحسن.